خارج. سكنوه. خارج. حب الله. رضا على السلامة. الله يسلمكم. كي دايرين؟ كلشي بخير والحمد لله. التجربة كانت صعيبة شي شوية والحمد لله، الحمد لله على الفرج، وان شاء الله راه غنعيط لكم وندير واحد الجليسه ونشرح لكم الحيتيات. رسالة مقتضبه لسيدنا ان شاء الله. باش اش غنقول لكم، اكبر فرحه هي هذه، لان انا اللي طلبت العفو واستجب والحمد لله. وفي هذه الذكرى ديال 25 ديال عيد العرش الحمد لله، الحمد لله. الله يسلمكم، الله يسلمكم، تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم، شكرا. مرحبا بكم متتبعين قناة عبير على هذا البث المباشر. وكما كتشوفوا معنا لحظات خروج رضا الطواجني من السجن المحلي أيت ملول.